السلام عليكم اصدقائي وصديقاتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بالف خير. اجيو حبايبي معايا نشارك معاكم خضيره معمره بالكفته، كتجي بنينه ولذيذه ويا سلام. يلا هو بينا حبايبي، بسم الله. هانتوما حبايبي باش نوجدوا خضيره معمره بالكفته. عندنا الخضيره على هذا الشكل هذا، اي خضيره عندكم بغيتو تستعملوها استعملوها. كتخووها من الوسط هانتوما كيف كتشوفوا. درت لها مليحة والبصار، خليتها كتشرب هذيك المليحه والبصار. هنا الكفتة ديالي معطره عادية، وهنايا عندي مطيشه، عندي بصيله محكوكه، وعندي حبايبي مليحة البزار، شوية ديال النيوره حارة، شوية ديال الثومه، شوية ديال الثومه، عويد ديال القرفه والزبده، شوية الزبدة، وعندي زيت العود. ناخذ طنجره نحط فيها مطيشه، نزيد حتى البصله، نزيد هاد العطريه هادي، كنت نسيت شوية ديال الخرقوم. صافي غادي ندير شوية ديال زيت نباتيه. غادي نخلي هاد لاصوص تقلى مزيان. وهنا خديت شوية ديال الرز، محيتاش دغيا كيطيب ما سلقتوش، خليته هكذاك كيف ما هو. نخلطو مع الكفتة مزيان، ندير شوية ديال زيت العود. كتبداي تعمري على هذا الشكل هذا. الخضيره اللي عندك يمكن لك تستعمليها. صافي كتبقاي هكذا غادية كتعمريها كاملة. وهنا حبايبي كيف كتشوفوا لاصوص تقلات مزيان. ايوا صافي دابا ان شاء الله غادي نزيد عليها الماء. فاش غادي طيب لي هذيك الخضيره غادي نضيفو كاس ديال الماء اللي غادي يطيب لي الخضيره. ايوا صافي غادا نبدا نحط الخضيره. غادي نحاول نحط الخضيره اللي ما كطيبش بسرعة، بحال مثلا المكور كيتعطل شوية في الطياب هو وخيزو، مثلا الكريعه الخضراء والبطاطا دغيا كيطيبوا. غنحاول نستف الخضرة اللي كتعطل في الطياب من التحت والخضره اللي دغيا كطيب من الفوق. ايوا صافي كنستفها كاملة وكنخليها طيب. ايوا صافي حبيباتي الخضيره ديالنا كتوجد، كتجي على هذا الشكل هذا. جربوها البنات راه ما غاديش تندموا، كتجي الخضيره يا سلام. منها كناكلوا الخضيره وكنستافدوا من الفوائد ديالها، ومنها كناكلوا غديوه بنينه تبارك الله، كتجي غزاله. نتمنى ان شاء الله انكم تجربوها. خليتكم على خير، السلام عليكم.